الله يا ربي، الله هذا حرقني. الله يا ربي، دعيناكم غالله. شي فاش كيكون، شوف، شي الانسان فاش كيكون غليظ، وحق الله العظيم صح، شي البنت فاش كتكون مسكينه غليظه، اللي لبسات كتشوه. راه كسوه دايرة هكا، شندير ليها؟ حق الله هذا خاص يكون رقيق بحال هذا القياس هذا. فينا بلاصة كاينه في انزكانيت هاد البنت. الله يجزيك. ايوا غليظ يا صاحبتي. لا قريت تعاليق وراه انا في ايديا مع البنت. نشوف، يلا سير. هاد الخضر، الخضر، الخضر راه كيخلي بلا عقل. اليوم طلعت مشعككه. حمقتيني الله يا ولد الحومه، ياك ما ولد حومتي. ياك جايبي، الله يجيب من يقول عليا. شكرا بنت حومتي. ما دايرين حتى السوتيامات، حتى السوتيامات ما دايرهم. دروك يخرج ليا شي صدر في ال live ويشوهوني ديال الصح. ميتي ميتي، دابا غنتغطى شوية تنعطيها يديا تساليها. وحق الله راه داك الشيء راه غا تصاوب ليا هاد اليد. نوضي، فين مشيتي البارح؟ واش يعطيك العذاب البارح؟ حتى البارح دايرين ال live حتى 3 ديال الصباح، وحق الله. تقولي ما عرفتش ديري. والله الا ما كيجينيش يا صاحبتي النعاس. ça va ربي لا ما خدمت انت بلا ما نوض نقود انا وياك في هاد الصالون. خليهم يبانو. ما دايراش حزام السلامة ولا شوات. خرجت لي شي وحده، فين غنوصل؟ ما كديريش الرياضه؟ والله ما كندير اخويا، نكذب عليك نقول لك كندير الرياضه، خاصني التليفون يبقى يطفى. شفتك نهار السبت في مارينا. السبت؟ لا ما كنتش في مارينا، تم تقييد بعض الجمهور. عرفتي شحال كيصيفط الكلمة ماشي هي هذيك وكيتقيد هذاك ديالو ال live بزاف. جيتي بكري، راه مشيت عند الطبيبة ديال السنان وتركت هاد المسخوطه، لقيتها مريحه وحليتي، قلت لها نوضي. جيتي بكري. شراكي لابسه؟ ما لابسه خويا غا كصيوه. نبيل الزين فين؟ في انزكان في المسدوره. هذاك الطفر صافي كلشي. ازول مرحبا. شيضمية انا يا ماشي شلحه. ايوا انزكان اجي. زيدين زيدين، لهجتك زيانية. انا اللهجة ديالي مخلطة الشلحة مع العربية، فهمتي؟ والله العظيم مخلطة الشلحة. كدويتي بشلحة؟ عبيرين كندوي بشلحة على ماني جاية من شلحة ديال زايا؟ لا وهي تلا. عمري سمعتك كدوي بشلحة. ما عمرني هضرت انا وياك، انت اصلا كنهضروا حنا بالعربية. لاباس عليك؟ Ça va، الحمد لله. هي بلاتي تتصاوب ليا حيت ما مقاداش في الجلسه. عندكم salon l'esthétique؟ اه هي، ولكن انا ما كنخدمش معاها هنايا بزاف. انا كنخرج للعراس، ما عنديش الخاطر انا ديال الكليانه نخدم ونبقى مريحه. خاصني نقص الدرعين، الدرعين خصهم يتنقصوا، كلشي فينا غليظ. الله يعطيك العمى، ها ويلي. لا لا، بصح والله الدرعين خاصهم يتنقصوا، بصح ما كرهتش نضعف فيهم. ومن تحت الى بين. مو زوين، شكرا. تليفوني غيطفى، خاصني نقلب فين ندير التليفون داك ال charge. كان نديرو التليفون. عندك شي غراف محلول من التحت؟ كنهضر معاك. لا والله ما عندي. بحال زعما فين يخرج الخيط ديال التليفون ويوقف عليه التليفون. اه، نعطيك هذه الغرافه، هذه الخضراء، شوف واش. ومنين غنحشو ال charge؟ حشيو، خشي كامل، غتبقى الكاميرا في الفوق. مسخط الوالدين، كي غنديرو ليها؟ هذا الشيء قلت لك من الصباح. يلا جربي تليفونك. انت ما كتفكريش بعقلك، انت كتفكري في شي غا عندك. وانا ما غاديش والله لا دخل. ديريها بحال هكا وتكي مع تماك صاحبتي، ها فهميني كيفاش، ها بحال هكا. دروك غنفهمك وغتفهميني هي. فهمتيني؟ واش نديرو كاع حنا شحال هذاك شداد. التليفون اصلا سخن، والله الا سخن، تيطرطق عليا ديال الماكله. انا انت في هذا الصالون، يلا سيري. انا كنخدم make-up artist الزين. جيب شي غراف عريض. معليش، غرافه عريض. راه غمسخوطه هادي. شوفي البلاط، اري اري كاع نشوف. مسخوط الوالدين. ها عرفتي ديال امك مشي تطيح التليفون. عارف فاش نديرو التليفون؟ هاري هذيك الدائره. هذه فيها البخور. كتحيد ديك الفوقانيه. ما كتحيدش. ها ويلي، راه التليفون يطفى. سيري سيري دابا بعدا انتيا. ديري بعدا pochette هكا غيزلق. راه غيسخن وغيطفى. ويلا طاح. ما كتفهميش، هكا كان حتى انا كنخدم التليفون هو هكا. كتخدمي طلع الشطر مخيب هاد الزمر اللي دايرة انايا. بلاتي نحيد هاد الفلتر ديال النم، هاد الفلتر ديال النم. حنا وسخنا. بلاتو بلاتو، ما عطاش هاد الفضيحة انا دايره. ها دابا مزيان، لا حول ولا قوة الا بالله. دابا ما كاين لا فلتر لا والو. والله الا جلس ضحكي عليا. ها دابا عليك كملناها. كبري معايا التليفون كي كان. ها هو. ها وما تحركيش بزاف. هذيك حطي تليفون بعيد. زوينة بلا فلتر، الله يزينيها. ما كنحملوش، كيبينك يا صاحبي بحال شي والله. فين الصالون؟ الحياة حلوة والكحل مشى. هاد الكحل كيخمج. صبروا صبروا. امين ولد الحومه في ساكنة حلومه. بصح ما درتيش واش قلت لي. كنتي حاطه انستغرام. انا ما خدمت عليه حتى لهاد الاواخر والله. عرفتي كون بديت انستغرام مع تيك توك هذا ديال الامازيغ كون دابا كندير الاشهارات. قلبك زوين. بلاتي تصري لي هاد الشنيوله. قلت لك اقفي هادي ديال الحمى. تليفوني غيطفى. هادي في ال chargeur. راه واخا دايرة في ال charge، واش من charge عندك هذا؟ واخا يجلس هنا نهار ما يشارجي. ماشي d'origine. هي كيشارج. D'origine. نعم. اه، راه d'origine هو اللي فين كاين الصالون؟ كاين في المسدوره، مسدوره، مسدوره. فين كاين انا دابا؟ كون دوزت كون صوبتي ليا شعري. انت زوينة بزاف. نغسلك شعرك هنا وصافي. اييه، تغسلي ليا شعري ولحمي. ونمشي للدار دوشي نشتغل. هلا اجي الزين ديالي. عقلتوا على ديك الشوهه؟ ماذا يعني الامازيغ؟ هذا حرف ديال الاسم ديال الوالدة ديالي، دايرة تما، دايرة امالي ودايره حداها حرف الزين. حرف الزي هو هذا. والله حتى فينا، اقسم بالله. الله يزين يا مكعب الزين ديالي. عقلتو نهار كان بيقول بني بوجمعه ما جا السبع وقال لي دوشي؟ عقلتو؟ كريكت السواعده. والله يا عمر يا خويا حكمتي عليا بالباطل، كاع ما عندي معاهم، والله يمسخك. كون عندي معاهم كون كتلقاني معريه ليهم في ال live. الله ينعلبوه وبو داكشي اللي غيصيفط ليا. عزات عزك. عبدو الزين ديالي ديما راجع. عقلت يا نبي تكلمي الشلحه. اش بغيتيني نقول لك بالشلحه؟ ما في حياتي ما عمر انا تبعني شي عزين صاحب معاه، وكيضحكوا عليا ديما الدريات صحاباتي. والو تاع عزين، اقسم بالله عمر تبعك انت شي عزين. هي غا هذيك، هي غا. انا الزيوي يتبعوني العزاوه. واخا عزية راه زعما كاينه انت عزية غيتبعك عزين. هما كيكون دابا عزي كتكون عزه عليه دريه بيضاء. انا في حياتي ما عمر شي عزي تبعني، غنتصور معاه. نعطيك خويا؟ لا خويا اسمر. اسمراني. يجي لقمة. ولاد بلادي، الله يعز المغاربة. اويلي المغاربة زينين. ما بينهم يكونوا. لا ما فهمتيش اش قلت لك، ريح. ما فهمتيش اش قلت لك. ندورهم لك باش ما سيري نشوف. نديرهم هذاك بزاف، نقصي شوية فيه باش بقى لك غير الدورة هكاك. ومازال ما كاينش، ما كاين تقول اليوم الطفار نمشي لدارنا ندوش. تا هذا الطفار اللي غنمشي ندوش. هاي واه لي عيني انا بالعكس عيني صغار. شوف هي كترعد حيت كتبرد ليا الطفار، كترعديني المسخوطه. لا ما غاديش. يلا سيري دايرة باش يجيو رقاق. قلتي دايرة. دايرة. بحال هادي. يلا زيدي. بصح اليوم انايا غنتفضح اليوم. عند ما كاينه ديما كدير لا موسيقى لا سيدي سكرين تا هادي عليا وما فقها نضربوها. واحد الكلبة انتيا. اش درت ليه؟ دابا دخلنا عليك بوجه الله. دابا قولي لي، قولي واش هذاك قد هذاك القياس ديالك؟ اختي اش عندي اللي كنقول لك؟ لا قد القياس ديالك. لا سيري قد قياسك. وراه واش قلت لك انا باش كنقول لك نقطع؟ قولي لي قداش. قولي لي مسخوط الوالدين، قولي لي واش بحال بحال. والدي ماشي بحال يديك بعدا. الله ينع. سيري سيري شوفي. يدي راه غليظة عليك. صافي صافي يلا سيري سيري. وراه ما دايرهاش اليوم قلت لك غنتفضح. اليوم تخرج شي وحده. تخرج ليا شي وحده نصدقو. علاش ما خديتش الصالون؟ انا ما عنديش الكانه ديال زعما كاينه بحال هكا نخدم الكليانات، نخدم عروسه. ونمشي نتموسق خير ليا. كاينه مثلا شي وحده بحالك انت والله تتلحي مع الزوقه. ما عنديش الخاطر زعما بحال هكا نجلس. شوفي كيفاش جا صاحبتي، شوفي كيفاش مو جا. بالزين ديالي وسير مسحط الوالدين. وريهم. هادي انا وياها راه مالفين، تتسالي نوريهم لهم. هضربوك. هادي راه مالفين انا وياها. هضربوك. شكون اللي قاعد يغني؟ المسخوطه راه كترعى عليه الكاميرا. تسلم علينا هاد اللوين كتحشم كتحشم. هما. بعد انستغرام الفوقانيين، ها واش كل يضربني بالعين، العين ضربوني بها، ضربوني بها وتهرب.